السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو جديد. هذا الفيديو الخاص بالكونتابيليتي دي سوسيتي. دونك هذا الفيديو غادي يكون البارتي وقيلا البارتي 9، الجزء التاسع من كونتابيليتي دي سوسيتي. دونك الناس اللي تفرجوا في الفيديوهات الفايتين، حنا سالينا لو شابيتر 1، سالينا بداك في اخر فيديو، سالينا بالكا دو ديفايون. دونك في هذا الفيديو غادي يكون خاص بواحد ليكزيرسيس جينيرال على الشابيتر الاولى. دونك غادي واحد هاد ليكزيرسيس غيكون فيه كاع داكشي اللي شفنا في شابيتر 1، لا كونستيتيسيون دون سوسيتي انونيم. هاد ليكزيرسيس بطبيعة الحال فيه كاع لي 4 كا نورمال، livraison partielle les cas ديالو، actionnaire défaillant, actionnaire versement en retard et versement anticipé. دونك نبداو بالاكزيرسيس ديالنا، نقراو ليكزيرسيس ونشوفو لا كوريكسيون ديالنا ان شاء الله. دونك كيف ما قلت، هاد ليكزيرسيس غيكون ليكزيرسيس جلوبال جامع لينا كاع لي كان اللي شفنا في شابيتر 1، وفضلت انني نقسمو على 2 فيديو او لا 3 فيديو. دونك باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف، باش الفيديو تكون فيه 10 دقائق ولا بحال هكا. دونك اضطريت باني نقسم الفيديو على جزئين او لا 3 على حسب المده ديال ليكزيرسيس. دونك ليكزيرسيس قدامكم دابا كيف ما كتشوفوا. هاد ليكزيرسيس خاص بواحد الجروب اللي خاص بالجروب 3 ديال لا فاكولتي ديال القاضي عياض مراكش. دونك هاد ليكزيرسيس خاص واحد ديال البروف ديال الجروب 3، ولكن دي كونسيبت لي ميثود بحال يعني يمكن ليك تستعملهم في جميع لي فاكولتي ديال المغرب. دونك لا سوسيتي انونيم sonore spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de produits d'entretien a été constituée le 1/1/2016. De capital 2 millions de dirhams divisé en 10 000 actions. يعني واحد لا سوسيتي سونور سات واحد في واحد 2016 بالكابيتال 2 مليون درهم و 10,000 اكسيون. وباش نجبدو لو بري داكسيون غادي نديرو 2 مليون نقسموها على 10,000 اكسيون غتعطينا 200 درهم لاكسيون. L'associé Monsieur Sidqi a apporté la situation et active et passive de son entreprise que se présente comme suite. يعني واحد المونسيو صدقي جاب لينا هاد لي زابور، وهاد لي زابور غيكونوا لي زابور اون ناتور. دونك كيف ما كتشوفوا الكونستركسيون، ماتيريال دو ترونسبور، ستوك دو مارشانديز، كليون، وبطبيعه الحال جاب لينا حتى لي ديت. دونك في هاد الكا كنتكلموا على لي زابور ا تيتر اونيرو، يعني مرتبطين بلي ديت كيف ما كتشوفوا لي ديت دو فينانسمون اي لو فورنيسور. دونك كيف ما شفنا في الفيديو ديال لي تيتر اونيرو غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا لو كابيتال ديال مسيو صدقي. من بعد قال لنا لي زوتر اسوسيي sont le reste des actions en numéraire sont libérées au minimum légal à la constitution. يعني les autres actionnaires جابوا لنا لي associés en numéraire وتليبيرات منهم 4. في le 4/1/2016 les fonds à apporter ont été déposés dans le compte ouvert au nom de la société à la BMCI d'après les bulletins de souscription et l'avis de crédit numéro. Il a été constaté que l'actionnaire Monsieur Majid, détenteur de 800 actions, a libéré par anticipation la valeur intégrale de ces actions. يعني في 4/1/2016 لا دات دو ليبيراسيون دو بروميير كار، يعني شافوا بلي لاكسيونير مجيد جاب لينا لي زاكسيون ديالو
à la date de la constitution. يعني هادشي اللي كنسميو par anticipation. Le 6/1 2016 la société a payé par chèque bancaire les frais de constitution 76,000 درهم. La date de jouissance des actions en numéraire d'apport 1/1/2016 يعني la date de promesse ولا la date de libération هو 1/1/2016. Donc هنايا première question, déterminer le nombre d'actions souscrites en numéraire et en nature. يعني نشوفوا les actions en nature et les actions en numéraire. قلنا في هذا لو طابلو هذا ديال لاكتيف او باسيف. دونك غادي نجبدو لي زاكسيون ديال لي زاكسيون اون ناتور. دونك الا جمعنا هادوك لي فالور اللي كاينين في داك لاكتيف هما هادو 100 زائد 300 زائد 85 زائد 130 زائد 140 زائد 75 غتعطينا 830. دونك هذا هو الكابيتال ديال مسيو صدقي. ولكن ما نساوش لي ديت اللي جاب لينا. دونك خاصنا نحيدو لي ديت. دونك نحيدو 250 ديت دو فينانسمون ونحيدو 80000 اللي هما لي ديت فورنيسور. دونك عطينا كابيتال بروبر ديالو هو 500000 درهم. نقسموها على 200 درهم غتعطينا 2500 اكسيون اون ناتور. دونك باش نجبدو لي زاكسيونير لي زاكسيون اون نيميرير غادي نديرو 10000 اكسيون موا 2500 اكسيون غتعطينا 7500 اكسيون en numéraire. Donc la première question جاوبنا عليها بدابا. Donc وقلنا les actions en numéraire sont libérées minimum légal يعني تليبيرات منهم 4. ندوزو دابا la deuxième question ديالنا. La deuxième question, passez au journal toutes les écritures qui vous semblent nécessaires. يعني passez les écritures comptables. أول écriture غادي نبداو بها هي la constitution. La constitution date 1/1/2016. دونك غادي نديبيتيو associé compte d'apport en nature ب 500000 درهم كيف ما حسبنا هنايا. دونك 2500 نضربوها في 200 عطينا 500000 درهم. دونك لي زابور اون نيميرير اون ناتور كيتليبيراو اون توتاليتي على دات دو لا كونستيتيسيون. ونديبيتيو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير. دونك قلنا تليبيرات منهم 4. دونك غادي نشدو 7500 اكسيون نضربوها في 25% نضربوها في 200 غتعطينا 375000. ونديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي ب1000 مليون و125000 هو المونطون نون ليبيري. ونكريديتيو كابيتال سوسيال بجوج المليون درهم. دونك هاد لوبيراسيون كتسمى لا بروميس دي زابور. ندوزو لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور في 4/1/2016. لي زابور اون ناتور كيتكونوا من هاد لي كونط هادو فون دو كوميرس construction ou là le bâtiment, matériel de transport, mobilier du bureau, stock de marchandises et le client. Fonds de commerce كيف ما شفنا هو 100000 درهم 300 85 130 140 75. دونك غادي نديبيتيو دوك لي مونطون هما لي مونطون مكتوبين هنايا. دونك وكان كريديتيو اكسيونير كابيتال ولا عفوا اسوسيي كونت دابور اون ناتور. قلنا لي لاكسيونير يعني كنسولديو هاد الكونت هذا ب 500000 درهم. دونك كنديرو هنايا 500000 درهم. وما نساوش لي ديت اللي جاب لينا مسيو صدقي. دونك جاب لينا لي ديت دو فينانسمون. دونك كنكريديتيو سو كونت دو امبرانت او بري دي ايتابليسمون دو فينانسمون قلنا 250000 درهم. و ديت فورنيسور يعني كنكريديتيو فورنيسور ب 80000 درهم. دونك الا حسبنا لي كونت او لا عفوا لي مونطون d'actifs et le passif غنلقاو l'équilibre. دونك هذه لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير اون ناتور عفوا. ندوزو دابا لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير. قلنا لي زابور اون نيميرير كيدخلوا لا بنك. دونك كنديبيتيو لا بنك بالمونطون 495. نشوفو دابا نشوفو منين جات. كنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي عفوا باردون بليتو associé compte d'apport en numéraire قلنا بلا بار ليبيري 375. هي 375. وما نساوش بلي واحد الجمله هنايا قالوها لينا. دونك monsieur مجيد ديتنتورت من 100 اكسيون ليبيري بار انتيسيباسيون. يعني واحد لاكسيونير ليبيرا لينا كاع لي زاكسيون اللي عنده.
Donc كان crédité associé actionnaire compte associé actionnaire actionnaire compte d'associé créditeur actionnaire compte d'associé créditeur. Donc نشوفوا كيف درنا. Donc قلت ندوزو دابا l'opération suivante. Donc قال لي هنا 31/5/2016 le conseil d'administration fait l'appel du deuxième quart. La date limite de libération a été fixée 36/2016, date d'effet 1/7/2016. Donc نديرو l'opération ديال l'appel du deuxième quart. L'appel du deuxième quart في 31/5/2016. كنديبيتيو actionnaire capital souscrit appelé non versé. On créditeur actionnaire capital souscrit non appelé. Donc le montant ديال لو كار هو 375,000 درهم. كيف درت ليها؟ درت 7500 اكسيون ضربتها في لو كار اللي هو 25%، ضربتها في 200 درهم ديال لاكسيون عطاتينا 375,000 درهم. من بعد كندوزو لا رياليزاسيون. قال لنا 1/7/2016 la société a reçu l'avis de crédit relatif à la libération du deuxième quart. Après pointage, le comptable de la société a constaté que le monsieur Daoudi, détenteur de 500 actions, n'a pas répondu à l'appel. يعني في 1/7 هو لا date de libération. يعني لقاو الكونطابل ديال لا سوسيتي لقى بلي مسيو داودي عنده 500 اكسيون ما جابش لينا لي زابور ديالو اولا ما جابش لينا لو دوزيام كار. دونك كيفاش غنديرو لهاد لوبيراسيون هادي؟ كنديرو لا دات 1/7/2016. كنديبيتيو لا بنك. وعفوا نسيت واحد الكونط هنايا بلاتي نعاودو. قلت كنديبيتيو لا بنك ونكريديتيو اكسيونير كونط دابور actionnaire capital souscrit appelé non versé. Donc normalement خاصنا نديرو 375,000 درهم، ولكن واحد السيد داودي عنده 500 اكسيون ما جابش لينا الدوزيام كار. دونك خاصنا نحيدوه. كيفاش غنديرو ليه؟ غنديرو 7500 اكسيون اللي هما لي زابور ديال الناتور النيميرير، نحيدو 500 اكسيون ديال لو روتار نضربوها في 25% نضربوها في 200 باش تعطينا 350,000 درهم. دونك هذا هو المونطون اللي جا في 1/7/2016. من بعد كنديرو لا بنك. لا بنك كيفاش كنديرو ليها؟ لا بنك درت 7500 اكسيون، نقصت منها 500 اكسيون ديال لو روتار، نقصت منها 800 اكسيون ديال لونتيسيباسيون، ضربتها في 25% ضربتها في 200 تعطينا 310,000 درهم. كندخلوها لا بنك. ابخي كنديرو اوتر كونت داسوسيي كريديتور. عفوا غلطت قبيله هنايا. اوتر كونت داسوسيي كريديتور. اوتر كونت داسوسيي كريديتور قلت هادي خاصة بالمونطون انتيسيبي. دونك قلنا لونتيسيباسيون عنده 800 اكسيون. دونك فات عطاه هنايا، فات عطا لي زاكسيون كاملين ديالو. دونك داك الربع الثاني غادي نهزوه من لا بنك باش تكمل لينا 350 الف درهم اللي بغات لا سوسيتي. دونك غنديرو 200 اكسيون نضربوها في 200 درهم تعطينا 40,000 درهم. دونك اوتر كونت داسوسيي كريديتور غيدخل ب 40,000 درهم. دونك لا رياليزاسيون دو دوزيام كار. دونك نكملو في الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم.